اليوم راح اسولف لكم قصة يجوز شوية مختلفة. راح اقرا لكم قصيدة اسمها عشق زلمة. احد المقاتلين الابطال في سوح القتال وصله خبر على انه خطيبته اللي هو مالكها صايرة هواي تروح وترجع على بيتهم، فدزلها رسالة قال لها الايام هواي تطلعين من وراي. قالت له لا متوهم، الموضوع مو مثل ما انت مفتهمه، ترى انا يوميا مر من بابكم مو صدفة، لا مملوكة والمالكني روح تعرفه. يوميا مر من بابكم مو صدفة، مملوكة والمالكني روح تعرفه. انا الك وانت الي، ببابك شفت مستقبلي، واسمعهم يصيحون جت الزفه. قالها صوت الرصاص على السواتر عالي، والدنيا تهدأ من تجين ببالي. قالها صوت الرصاص على السواتر عالي، والحرب تهدأ من تجين ببالي، وتتخورس حلوق الحرب وينسمع بس صوت القلب. هنيالك علي وألف هنيالي، دزت رسالة بمسج مو بالورقة. العشق عايش والتموت الطلقة، يا ابن الحلال اش ما حصل، انتظرك وباقي الامل، نتزوج ونصبح اهل، ما اريد تتيتم بجف الحلقة. جاوبها وبوجهها ابتسامة زلمة، ووي كل رصاصة ثور تطلع كلمة. هالمرة كل جاسم يرد او ينتصر عباس الحشد، خل سكنه بالطف تستعد، جسام راجع ويا ابوه وعمه. قالت له انت الحاضر ومستقبل، وبعدك اظل تايه وما اندل. العرس والله يلوق لي يا بعد كل ناس وهلي، ما اريد اموت بغيبتك واتأرمل. قال لها خل الشامتي يقلوله، اتفق بيد عرسه ما مقتوله. قال لها خل الشامتي يقلوله، اتفق بيد عرسه ما مقتوله. القاط اتركب زفتي والبس نطاق وبدلتي، وعاش العراق اسمعها بالهلهوله. نعم عاش العراق اسمعها بالهلهوله. هو هذا المجاهد البطل من يعشق عشق زلمة. تقبلوا تحياتي علي المياحي من مدينة النجف الأشرف.